عزيزه. اخبارك واحد الحاجه. نعم. خوتنا كيموتوا في فلسطين. والناس قالوا لك غيعملوا السهره. رسول الله عمي. والله الا عزيزه. رسول الله. كيقولوا غيعملوا السهره. متفقين انتوما؟ لا، احنا ما متفقينش عزيزه. رسول الله الحبيب، علاش قلت لي؟ علاش قلت لي؟ علاش علاش علاش؟ عزيزه، شحال عدل هادو هما المغاربه. علاش قلت لي الفضيحه كامله؟ الناس كيموتوا وما كيقولوا. الناس كتموت. وهما خصهم والعيد يعملوا السهرة. والعواشر والمعاشر كلشي مقربط. الله الا. علاش قلت لي؟ قول لي علاش قلت لي؟ علاش قلت لي؟ اي. دابا عرفتي، دابا عندنا حل واحد عزيزه. اي. عرفتي شنو الحل اللي عندنا؟ الحل هو نقولوا المغاربه ما يمشيوش لديك السهره، حتى واحد ما يمشي لديك السهره. اللي مشى بحال كولنا منه. برافو ليلك. اللي راجل وكيقول مسلم ما يمشيش لديك السهره. فين ما شقوها الصحراء الله يصحرك. السهره. فين ما شقوها السهره. السهره في المغرب كامل. من المغرب كامل. مش انا مش نقول غريبه في الكاميرا، خليني باش ما نقولش فضيحه غريبه. قولوا. باقيش مسلمين اسيادنا، باقيش مسلمين. هذا العيد والعواشر والناس كتموت وكتكرفط والناس كلشي مكرفط، مدفون في التراب، كلشي الصوار عليهم، وانتم باقي السهرة. ما يعطيكم ربي الحريقة الغلا والورقة من زين. عرفتوها ما شنو هالشي؟ عرفتوه، عرفتوا ما شنو هالشي يا عباد ايمان.